استاذ علي الفضي، اهلا وسهلا فيك على راديو المشاهير اللبناني، تحية لك من القلب، منور الراديو على طول بالاعمال هيك الجميلة اللي بنسمع عنك بالعراق على قناة الرماس. البرنامج هلا بتحكي لنا عنه اكثر. اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك، واهلا وسهلا بكل اهل بيروت الطيبين الحلوين زيك. راديو المشاهير اللبناني بيفتخر فيك انك موجود هون اليوم، كنت بحفل ال Top Model International. خبرنا شوي كيف هيك حبيت هالحفل ولا لا؟ اوتيل Legend بيروت. اكيد ما دام انتم موجودين احنا حبينا الحفل. نعم. وتحية مني ومن كل العراقيين للراديو المشاهير اللبناني، وانا اتشرف بهذا اللقاء معكم. في برنامج هيك حكيت عنه العالم العربي كله على قناة الرماس، هيك بدنا نعرف شو خفايا هالبرنامج، ليه هيك النظرة الاخراجيه عملت دوره يعني مع علي؟ تفضل. صح، هذا البرنامج كان فقط بمشاركة نجوم العراق ال five star وهيك من ممثلين. هذا كان من كان موجود سلطان الإخراج، سلطان إخراج الوطن العربي رأفت البدر، بس هو كان مش مخرج. وطبعا البرنامج خذ صدى واسع، وعملوا هذه السنة برنامج مثله كذا برمضان، بس للأسف أنا كنت بدبي بهذا رمضان وهلا ببيروت. وكل شيء بدك تكشف لنا اياه exclusive، لانه شو طالع تعمل بتركيا؟ والله انا طالع على تركيا، في مطربه عراقية مشهورة كثير اسمها مروه احمد، احب اوجه لها تحية. راح ازورها لان هي شوية حالتها تعبانة بسبب والدتها مش سلامتها. سلامة. شو بدك كلام لحن، نحن جاهزين، استديوهات عندنا، production، كل شيء. يسلموا، احنا بيروت مشتغلين وياها، وان شاء الله الشغل الجديد كله. وقبل شي 5 ايام خلصنا فيديو كليب تصوير الفنان المشهور سيف العراقي، وان شاء الله راح يعرض على قناة شباب TV، بس يعرض شي بعد شهر الحصري ابعث لكم نسخه منه، وان شاء الله بالتوفيق يا رب. وعلاء الجوهري شو بدك تعمل؟ علاء الجوهري شيء اسلوب روعه روعه كثير. حبيب قلبي، منور راديو المشاهير اللبناني، تحية لك من القلب وشكرا لوجودك معنا. قبل ما ننهي المقابلة، مين هيك حسيت انه حتطلع الملكة؟ مولدوفا ولا؟ انا حسيت الفرنسية. نعم. توقعتها. نعم. بس هي كانت للاسف sorry انه ما عندها طول قامه، بس hard luck hard luck لها، وان شاء الله يا رب التوفيق لكل الجميع. كونك مخرج، كيف بتشوف الجمال؟ يعني بنظرك تحب الجمال العربي، الجمال اكيد الجمال العربي في مثل كونك كمخرج. في مثل عندنا عراقي يقول: نعم. الجمال العربي في ملوحه، يعني هيك. هلا هم الغرب يقلدون الشرق بلون الملوحه هذه، ملوحه البحر. ما شاء الله عليك علي الفضي. تسلم. انت مش فضي، انت الماسي. انت الجوهر. تلمع كلك. انت الجوهر، انت الالمازي، يسلموا. حبيب قلبي، ان شاء الله حنشوفك غير بالاخراج، تمثيل، عندك تقديم برامج، لانه ما شاء الله style ك ان شاء الله في شكلك حلو. ان شاء الله يا رب. انا حبيت الشغل، حبيت الشغل ببيروت، وان شاء الله هنا راح نفتح شيء فرع عندنا يعني قناة يعني ندور معداتنا، تقريبا هيك شيء شبه القناة او مكتب كبير او استوديو ان شاء الله بيروت، لان الشغل والتعاون مع الناس اللبنانيين كثير روعه. عندنا استوديو جاهز وكل شيء، هلا بنحكي تحت الهواء. اكيد اكيد اكيد. على راديو المشاهير بيكبر فيك، ونحن انتم الشرف، انتم الشرف. تحية لك من علاء الجوهري. علاء الجوهري، انتم الشرف. وانت كنت هيك بحفل اليوم هيك خاطف كل الانظار. حبيب قلبي، شكرا لك. تسلم، على راسي علاوي.